احنا ما عندنا كتاب معتبر، مو مثل غيرنا من المذاهب، مو انا ما اقدر اسولف، مو مثل غيرنا من المذاهب الاسلاميه. المذاهب الاسلاميه عندهم قرآن وعندهم صحاح 6 زين يمشون عليهن، لان الصحاح مثل القرآن ما يصير انت تقول بيهن تحريف او ما يصير تقول بيهن غلط. احنا ما عندنا غير بس القرآن، الباقي كافي مدري شنو لا يحضره الفقيه بحار مدري ياهي، انت هاي جايب لي دستة وسائل الشيعة مدري ياها كلها. انا مو انا، هو علماء المذهب الشيعي يقولون ذن يا عمي مو صحيحات كلهن، بيهن الزين وبيهن المزين وبيهن اللي تعبرا من جوه لاسباب واغراض، وبيهن امور سياسيه وبيهن امور طائفيه، فمو كله صحيح، مو كله اللي قام يعني الموجود كله صحيح، ما نقطع بشيء صحيح. يعني مثلا بالكافي، الكافي من يجي يروي عن فلان عن فلان عن فلان عن فلان عن الامام او واحد من المعصومين انه النبي فد يوم راكب حماره ليعفور، قال له هنيئا لك يعفور، قال سمعت ابي يحدث عن جدي عن جدي الاعلى اللي ويا نوح بالسفينه انه مسح على ظهر جدي نوح، مسح على ظهر جد هذا يعفور زين هناك، وقال له هنيئا لك سيولد من صلبك حمار يركبه سيد انبياء الخير. ما ادري شرفك اثبت نبوه محمد بمطي؟ ما يصير. غائب وسبب غيابه هو خوفه من الاعداء. يا جماعه هذا الحكي من سولفه يضحكون علينا الناس، ترى الناس تضحك علينا. الإمام المهدي ما عنده خوف، ليش يخاف؟ ايش عنده ويخاف؟ يخاف من القتل، هي راح تستمر هي اليوم وباكر وقبل. الإمام يخاف من بني العباس، زين خلصت بني العباس اجوا البويهيين، يطلع بزمن الدولة البويهية ويقود الأمة. يطلع بزمن الدولة الصفوية، زين يطلع هسه يطلع بإيران ويحافظون أهل إيران 95% من الشعب الإيراني شيعة، ومن يطلع لهم يقول لهم أنا أبو صالح يرحبون بأهلا وسهلا ومرحبا. يجي هنا بالعراق ونحطه بعيوننا، بس ما يرهم، مو هيك. الإمام لا يخاف القتل. وين طلع زين من يقدر يحافظ عليه أمام القوى العظمى؟ امام القوى العظمى اخلي افرض يطلع بايران ويريد ياسس له دوله، منو اللي يخليه؟ منو؟ روسيا، بريطانيا، امريكا، منو؟ ان الامام المهدي قاعد يثقفون ان الامام المهدي كذا يطلع عبد الله الرضيع من كربلاء ويلزم الشيخين. هي هاي المشكله البارحه هم صارت، ان يطلع ابو بكر وعمر وينصبهم على الشجر. شنو نباش قبور هو؟ زين شو يسوي بيهم؟ يعني شو يسوي بيهم؟ عبد الله الرضيع شو يسوي بيه؟ طلعه قدام الوادم ليش؟ وحرمة كشف القبر. يعني هو شنو بالهور قاعد وما يدري شنو التشريع؟ مو عندنا تشريع حرمة كشف القبور، طفل ميت زين يطلع قدام الوادم شو يسوي بيه؟ زين ذول الشيخين يطلعهم من قبورهم ليش؟ يعني ليش؟ شنو؟ حتى يثير الرأي العام العالمي عليه مثلا، او يثير المسلمين من مذاهب اسلاميه؟ شنو هو جاي يفرق امه لو يوحد امه؟ مو انت حدث العاقل بما لا يليق، فان صدق فلا عقل له. ووحده من عندهم لو جاي المهدي لو هو طائفي وانسان طائفي نقول يتصرف، لو عنده هدف سماوي او هدف الهي يسعى من اجله زين من يسعى من اجله هو يطشر الوادم عنه، لو يلم الوادم اليه. فرضا ما يطلع الشيخ يقول له عبد الله الرضيع، اي عبد الله الرضيع من يكشفه قدام الوادم؟ مو اكو اوروبا كلها قدامه والغرب كلها قدامه. يقولون ما تقولوا لي هذا المهديكم اللي يريد يصلح العالم عدلا وسلاما مطلع الاطفال من قبورها صار لها 2000 سنه و3000 او 5000، ايش مدري الامام ايش وقت يطلع؟
إيه ما نصفن لها يعني احنا هيك ما انت من تصعد يا المومن ما تصفن قبل ما تعطيها للوادم، والوادم هم خطيه هو يخرج هذا قاعده تبكي. انت على من تبكي يعني؟ تبكي على سذاجتك، على جهلك، على جهله، على من تبكي؟ استدرار العاطفه، هذا استدرار العاطفه على شنو يعني؟ تدمير لفكره الامام سلام الله عليه حتى نصير اضحوكه للاخرين يعني شنو؟ ما اعرف انا المبرر لها شنو. رجال يركب طيارات ويروح ويجي وسيارته محترمه وحمايه حسب الاصول. فاذا نقول سيره اخوه ما هم يقعد مثل جد علي بن ابي طالب او مثل رسول الله يقعد ياكل خبز الشعير زين او ياكل بيده ما تفهم شطال وخاشوقه وميز زين. اتكيت على الطراز الحديث هو مو حتى لكم الامام المهدي جاي لابس عمامه وش اسمه ويخطب عبادته، ماكو شحن رجال قائد دوله قائد دوله معاصره فتشوفه على اخر موديل طيارته الخاصه. تجيكم الروايات ياتي الامام على فرس ابيض، على فرس الطياره ابيض، طياره تحط بالمطار زين. ياهل بينا يعرف يلزم له سيف ويقاتل زين. ياهل بينا يعرف شلون يلزم الترف هذا الدرع. ياهل بينا يعرف يضرب رمح. الله بدالك يدزون ما قال الفريق مال المبارزه مالتهم مال الدول الاوروبيه يجمعون شكل مبارزه عندهم يذبحونه كل احنا تمام لو لا؟ غير حدث العاقل بما لا يليق فان صدق فلا عقل له. ياهل بينا يعرف يركب الاحصان. هسه انا اسميه المهدي، المجوسي يسميه ساوشنياط، ذاك يسميه ديفا، وذاك يسميه بوذا. تعددت الاسماء والموت واحد. اريدكم ان تعلموا ان الامام المهدي يعني قضيه الامام المهدي اخذت صبغه دينيه، ولكن بالواقع هي ليست صبغه دينيه. زين هاي اريدك مو تقعد تبكيني شنو الفائده؟ زيادة بيادة العاشر ذاك الليل ما نامت من سمعة الحسيح. من اقول خطباء اهل البيت مو هذا المومن اللي يصعد على حساب الدجاجه ويبكيك، لا. زيادة بيادة العاشر ذاك الليل ما نامت من سمعة الحسيح سير. مو تجي تلطم زين ما تفتهم شنو السالفه تتباوع. مو تجي تلطم زين ما تفتهم شنو السالفه تتباوع. احنا ما عندنا كتاب معتبر، مو مثل غيرنا من المذاهب، مو انا ما اقدر اسولف، مو مثل غيرنا من المذاهب الاسلاميه. الباقي كافي مدري شنو لا يحضره الفقيه بحار مدري ياهي. انت هاي جايب لي دستة وسائل الشيعه مدري علماء المذهب الشيعي يقولون ذني عمي مو صحيحات كلهن.